Salut tout le monde, اليوم ان شاء الله باش نعملو اكزامبل على shared preferences. هذا الاكزامبل باش نعملوه ندخل يوزر نيم وندخل باسورد، ننزل لوجين تزني الاكتيفيتي الاخرى ونلقى لي دوني نتاعي موجودين في دي تكست فيو. نفهمو الكونسيبت تاع shared preferences قبل. هذه اكتيفيتي 1 وهذه اكتيفيتي 2. دونك ندخل لي دوني نتاعي اليوزر نيم والباسورد، ننزل لوجين، نستوكي لي دوني عن طريق ميثود بوت في فيشي ليكستنسيون نتاعها .xml والنون انا نحددو تاع الفيشي، وبعد ريكوبيريهم ميثود جيت في الاكتيفيتي 2 ونحطو في دي تكست فيو في الاكتيفيتي 2. بعد ما فهمنا شويه كونسيبت نتاع شيرد بريفرنسز، نمشي للبروجي نتاعي، نمشي للباكج، بوطون دروات، نيو اكتيفيتي، جالوري، امتي اكتيفيتي، نيكست، خلي اسم الاكتيفيتي بار ديفو كما هو وننزل فينش. نمشي لللاي اوت، نمشي لاكتيفيتي مين دوت اكس ام ال تاع الاكتيفيتي الاولى. اول حاجه نبدل في اللاي اوت، باش نمشي في الديزاين نزيد edit text اليوزر نيم، edit text للباسورد، واخر حاجه البوطون. نجي لهنا باش نبدل في الاي دي تاع edit text الاولى باش نردها يوزر نيم والثانيه باسورد، والبوطون لوجين، والتكست لوجين. كملنا من الاكتيفيتي الاولى، نمشي للاكسامين تاع الاكتيفيتي 2 ونبدل اللاي اوت ريلاتيف. لهنا باش نحط تكست فيو لليوزر نيم وتكست فيو للباسورد. باش نرجع للتكست هنا باش نزيد السايز، تكست سايز 30 sp لي دو تكست فيو. كملنا من الديزاين باش نمشيو للمين اكتيفيتي دو جافا الاولى، ولهنا ريكوبيري لي فيو نتاعي، edit text يوزر نيم والباسورد، والبوطون سميوها بتين لوجين. ريكوبيري لي فيو نتاعي يوزر نيم كالا بوان دو فيو باي اي دي وعطيناها يوزر نيم. دي تكست الثانية باسورد كالا بوان دو فيو باي اي دي باسورد. اخر حاجة البوطون لوجين بوان دو فيو باي اي دي والاي دي لوجين. ريكوبيرينا لي فيو نتاعنا باش نعمل ليسنر للبوطون لوجين. set on click listener new view on click listener يجينيري ميثود on click، والخدمة الكل باش تصير لهنا الميثود on click. هنا باش نعملو ستوكاج تاع لي دوني اللي باش ريكوبيريوها من ليديت تكست. دونك اول حاجة shared preferences، هذه ستون انترفاس shared preferences إيجالة، ولهنا باش نعمل ميثود get shared preferences. منجمش نعمل انستانس من انترفاس، باش نطلب مني دو بارامتر. اول حاجه اسم الفيشي اللي باش نستوكي فيها لي دوني، نسميها كيما نحب انا ماي بريفس مثلا. نجي لهنا نحط المود، باش نحطو مود بريفي، دونك لي دوني سون اكسيسيبل كان في الابليكاسيون هذه. لازمنا إديتور باش نستوكي لي دوني، دونك shared preferences دوت editor إيجالة shared preferences دوت edit. تاو بالإديتور باش نستوكي لي دوني اللي باش ريكوبيريهم من ليديت تكست اللي باش يدخلهم اليوتيليزاتور. دونك editor دوت put، ولهنا نختار التيب دو دوني اللي باش نستوكي بيه. دونك لهنا باش نستوكيو دو تيب string. put string باش يطلب مني دو بارامتر الكي والدوني. الكي باش من بعد نجم نريكوبيري بيه، نعطي اي كي اي اسم باش نسميه كي يوزر نيم
ونجي لهنا نحط الدوني باش ريكوبيريهم من الايديت تكست. دونك يوزر نيم جيت تكست، ولهنا ترجع لنا اوبجي نكونفرتيوها لسترينج editor دوت put string، ونعطي كي للباسورد. ولهنا اخر حاجة ريكوبيري لي دوني تو string. وتوا باش نسجل خدمتي. دونك editor دوت apply، سجل لي دوني في الفيشيه. هذه الميثود اللي باش تسجل لك لي دوني في وسط الفيشيه اللي انت عملتها اللي سميتها my prefs. مازالت حاجة أخرى باش نتنقلوا إلى أكتيفيتي أخرى. نكليكي على لوجين باش نمشي لأكتيفيتي 2، كليكي لوجين باش نمشي لأكتيفيتي 2. دونك نستعمل intent باش نجم نمشي من أكتيفيتي لأكتيفيتي. من هنا باش يطلب مني حاجتين، باش يقول لي منين لمنين باش نمشي. دونك من مين أكتيفيتي، من الأكتيفيتي الأولى دوت ذيس لأكتيفيتي 2 اللي هي اسمها main to activity دوت كلاس. اخر حاجه start activity ونعطيها intent. كملنا الخدمه بتاعنا. نمشي لاكتيفيتي 2 ونمشي ريكوبيري لي دوني ونحطهم في تكست فيو. اول حاجه ريكوبيري لي تكست فيو نتاعي، الاولى تكست يوزر نيم والثانيه تكست باسورد. récupérer les views، prendre view by id دوت شنو مسميناهم نحنا، خليناها text view 2. دونك text view و text view 2. توا باش نحط فيهم لي دوني اللي باش ريكوبيريهم من الفيشيه اللي سميته انا. كنا ريكوبيريهم ميثود get shared preferences نديرها get shared preferences، ولهنا نعطيه اسم النوم تاع الفيشيه اللي انا عملتها كرياسيون تاعها اللي هي هذه my prefs. اوكي، ونعطيه المود قلنا مود بريفي. توا ريكوبيري لي دوني نتاعي بالجيت ونعطيه التيب جيت سترينج. لي دوني نتاعي دو تيب سترينج. لهنا باش يطلب مني حاجتين، باش يقول لي الكي اللي عطيناه لهنا. دونك كي يوزر نيم باش يقول لي فالور بار ديفو، معناتها كيما قاع حتى دوني في الفيشيه باش يرجع لك فيد، ونحطهم في فاريابل ستوكي لي دوني في فاريابل يوزر سميتو يوزر نيم. كيف للباسورد ستوكي لي دوني في فاريابل دو تيب سترينج باسورد شير بريفرنسز جيت سترينج، وكالعادة الكي اللي هو كي باسورد. فالور بار ديفو حطوها فيد نول، معناتها نول. دونك اخر حاجة باش نحطو في دي تكست فيو تكست username دوت set text، نحط اليوزر نيم وهنا الباسورد. كملت خدمتنا، نكزيكيوتي. نجي نحط دي دوني هنا، نحط باسورد 1 2 3 وننزل لوجين، نمشي لاكتيفيتي 2 ونلقى لي دوني نتاعي موجودين. دونك ميرسي et bonne journée.